على موجات الإذاعة الوطنية التونسية رجعنا لكم من جديد، وهذا هو صباح تونسي موعدنا اليومي. مرحبا بكم الكل. حبيت نذكركم اللي تنجموا تشاركوا معنا اليوم نتحدثوا على طيف التوحد. مرحبا بتليفوناتكم على 71 844 404. لكن كالعادة في البداية ديما نبداو مع سؤال دكتور، وضيفتنا اليوم الدكتورة جيهان اللومي مختصة في علم النفس. نتحدثوا معها شوية على اضطراب التوحد ونزيدوا نتعرفوا أكثر على الاضطراب هذا. ما نحبش نقول مرض خاطر هو في الاخر اضطراب. نشوفوا مع بعضنا العلامات اللي تخلينا ربما نتفطنوا اللي صغيري عنده التوحد، كيف نرجعوا للاسباب باش هكا الوقايه تكون خير برشا ونتفاداو اكيد المشكل هذايا عند صغيراتنا. على كل هذوما تقريبا شو باش نتحدثوا اليوم في سؤال دكتور وفي برنامج صباح تونسي. نتعداو بعد الفاصل سؤال دكتور. نرحب بضيفتي جيهان اللومي مختص في علم النفس. صباح النور. صباح الخير. مرحبا بك. ميرسي. مرحبا جيهان. اليوم معك انت ان شاء الله نحبوا نعرفوا برشا معلومات. الاولياء اللي يتبعوا فينا بالطبيعه يحبوا يعرفوا طيف التوحد هذايا كيفاش، وخاصه اذا كان عنده صغير من صغار وعنده توحد يخاف على صغاره الاخرين اللي باش يجي ويقول لك تصير لهمش معناها نفس المشكل والكل. معك انت اليوم حابين نفهموا اكثر، تفسر لنا اكثر طيف التوحد شنو هو بالضبط. أول حاجة طيف التوحد ولا trouble autistique هو سي trouble نورو ديفلوبمونتال. واش معناتها نورو ديفلوبمونتال؟ يعني يجي la personne concernée في وقت اللي يكون en cours de développement plutôt en cours de développement. Donc ce qui fait la barre يعني pour ماذا بينا نفسروا للناس شوية جيهان. إذا بينا نحكيو شوية بالعربي وباش الناس تفهمنا شنو نحكي بلغتنا العامية نجموا نفسروا لهم ويوصل الميساج نتاعنا للناس الكل. أي طيف التوحد اضطراب في الجهاز العصبي في فوالا. نحن ما نحكيوش على مرض، لكن نحكيو على خلل مثلا أو اضطراب او مجموعه اضطرابات. دونك خاطر كيف نحكيو على مرض يعني كانه نحكيو على حد قبل كان اون بون سونتي وبصت له حاجه، فهمت؟ دونك ماهوش مرض. نحاولوا ديما انه نحن ما عادش نحكيو على مرض. دونك اضطراب يصيب الجهاز العصبي هو دونك ياثر على نفسيه الطفل معناتها sur le plan neurologique, affectif, psychologique, social. الجوانب الكل حياتية. الجانب الاجتماعي يأثر. الجانب الاجتماعي، جانب في التواصل، فما l'air de la communication اللي باش نلقاوه برشا معناتها فيه plusieurs signes اللي نجموا يخلينا on suspecte davantage problématique autistique هذيا. عنا l'air social زيادة التواصل الاجتماعي مع المحيطين فما زيادة حاجة أخرى اللي هي aussi importante كيف ما l'air des comportements répétitifs، يعمل برشا تصرفات اللي تتعاود، السلوكيات نتاعو معناها السلوكيات وفما des intérêts restreints. يعني des intérêts restreints يعني فعلا يشد حاجة معناتها تكون هذيك الحاجة اللي ديما يستعملها عنده des comportements اللي يتعاودوا ديما فوالا يعني محدودين. دونك هذوما ينجم يكونوا حتى من العلامات اللي تخلينا نتفطنوا شويه اللي صغير عنده التوحد. صحيح من العلامات. ونحن بصفه عامه ما نجموش نحكيو على problématique pure et dure الا ما يكون معناتها دي لاج دو 2 ans حتى شي لاج دو 3 ans هكا pour pouvoir poser ريال نتاع بروبليماتيك اوتيستيك. سينو قبل نقعدوا ديما في لا سوسبيسيون في الشكوك، نراو لي سيني لكن نقعدوا ديما في الشكوك، ما نجموش نحكيو غيرمون على الا من عمر عامين 3 سنين نجموا نقولوا بالك فماش احتمال نقولوا اللي عنده التوحد. اون بوز لو دياغنوستيك وقتها نجموا سي نقرروا معناتها سور لا باز دي سيني كلينيك معناتها اللي باش نراوهم فوالا نقرروا لي اسكو il s'agit réellement du problématique autistique ou elle l'allait. Donc voilà.
قبل ما نحكيو على العلامات بالضبط اللي تخلينا اهم العلامات اللي تخلينا نتفطنوا ولا نقولوا كانذار لينا احنا باش نقولوا الصغير اللي عنده التوحد، نحكيو على الاسباب. احنا في العاده من اول ما بدينا نفهموا شويه واحد يقول لك تخلي صغير مثلا يتفرج في التلفزه، هذاك سبب من الاسباب اللي معناها تخليه يصاب بالاضطراب هذايا. نحبوا نفهموا منك انت هل صحيح الكلام هذا ولا فما اسباب اخرى حتى منذ الحمل نتاع المراه تنجم تكون فما حاجات ويصير مضاعفات الحمل ولا حاجات كيما هكا تخلي فما احتمال صغير يجي عنده توحد؟ اعطينا اهم الاسباب مثلا. في اضطراب التوحد ما فماش سبب واحد، ما نجموش نحكيو على سبب واحد، هو حتى معناتها جوسكا لور اكطويل ما فماش حتى سبب، ما فماش حتى ايتود اللي تقول راهو هذه تعطي التوحد. دونك نحكيو على بلوتو اوريجين مولتي فاكتوريال، نحكيو على برشا عوامل نحكيو باغ اكزومبل على دي فاكتور جينيتيك العامل الوراثي عنده الكبير برشا في ظهور المرض هذايا. نحكيو زاد على العامل دي فاكتور انفيرونمونتو كيف ما شنو مثلا دي كومبليكاسيون مثلا نيوناتال مثلا l'exposition par rapport à certaines substances toxiques pendant la grossesse. Voilà, اي حاجه اي كومبليكاسيون تصير pendant la grossesse. قلت اي مضاعفات تصير في وقت الحمل تنجم تخلي تكون سبب من الاسباب اللي تخلي صغير من بعد يجي عنده توحد. مع هذوما داكور. فما حاجه اخرى زياده، فما لي فاكتور نوروبيولوجيك. هو معناتها الطفل اللي عنده بروبليماتيك اوتيستيك ملي يكون معناتها لو ديفلوبمون سيريبرال نتاعو ما يصيرش كيف ما اي حد تيبيك. فوالا النمو ما يكونش كيما معناها العادي، ما يكونش كيف ما الانسان العادي العادي. فوالا دونك يولي بطيء شويه نمو ولا كيفاش؟ فما بروبليماتيك في لا كرواسونس نورونال en comparaison avec un sujet typique. فما يعني النمو لي نورون، النمو معناها العقل نقولوا احنا لي نورون الخلايا العصبيه فوالا. دونك هذه زاد سبب اخر من الاسباب اللي تخلينا نحكيو على بروبليماتيك اوتيستيك. هذوما تقريبا اهم الاسباب هذوما. نجيو نحكيو على العلامات، فماش علامات التحذير والانذار؟ نحكي قبل العامين شويه كما قلنا احنا تنجم تعطينا شكوك تقول اللي ربما فما هكا توحد، شنو مثلا؟ باهي دونك كيف ما قبليك قلت قبل وقت شامبوز لو دياغنوستيك دي لاج دو 2 ans jusqu'à 3 ans قبل نقعدوا ديما في الشكوك. دونك قبل يعني وقتاش؟ يعني ما بين 6 شهور 6 موا حتى شي 12 موا. دونك وقتها ديما نراو هكا دي سيني هكا منا ومن غادي معناتها دي سيني معناتها كي سون ريبارتي بين لي 3 زير هذوما: l'ère de la communication, l'ère des intérêts restreints et des comportements répétitifs et l'ère sociale. Donc مثلا parmi les signes هذوما وقت اللي ما يتكلمش معناها فوالا هذاك علاش نحنا ما نجموش نعطيو ديagnostic دور الا à partir de l'âge de 2 ans. خاطر ما نجمش نحكي باغ اكزومبل على ايكولالي اللي هو معناتها انه يعاود لي فراز معناتها بليزيور ريبريز. ما نجموش نحكيو على الحاجه هذيك من غير ما يكون فما هو يكون لونفون كونسيرني في لاج نورمال نتاع ديفلوبمون تاع اللونغ معناتها ما فماش ديفلوبمون تاع لونغاج معناتها في العمر هذيك. دونك هذيك علاش ديما نستناو حتى شي لاج دو 2 ans. دونك parmi les signes هذوما مثلا انه كيف تحكي معاه ولا كيف تحاول تتواصل مع الصغير نتاعك ما يغزرلكش في عينيك، ما يضحكش كي تضحك له، ما يضحكش معناتها ماهوش متفاعل معك، تحسوا لي اي فوالا ما فماش تفاعل بالكل. وهذه حاجه اهم حاجه اللي تخليك انت ملي هو صغير معناتها تولي تبدا تشك شوي فوالا لانه حاجه تكون ظاهره برشا ملحوظه معناها بالباهي. نحكيو بعد العامين حتى ل3 سنين وقتها يظهر نجموا نحكموا ونقولوا معناها
فما معناها نقولوا 90 ل 80% فما توحد. شنو ما اهم العلامات اللي يظهروا وقتها؟ بالنسبه يعني تحكي على الصغير اللي سي بون كبر اي داكور نفس الشيء كيف ما يتواصلش معك. فما sur le plan social ما ينجمش باغ اكزومبل فما un problème au niveau de la mentalisation ما ينجمش يقرا لي زانتونسيون تاع العباد. ما ينجمش معناتها اي حاجه عندها علاقه بليزيتا مونتو كو سوا افكتيف و كوغنيتيف. افكتيف يعني الاحاسيس لي زيموسيون لي ديزير دونك ما يحسش بهم. معناتها ما ينجمش يفهم انت علاش انت حزينه باغ اكزومبل علاش انت فرحانه حتى روحو معناتها ما يقراش احاسيس الناس المحيطين به مثلا. علاش انت تخمم بالطريقه هذيك شنو هو الانتونسيون نتاعك انت علاش صرفت هكاك. دونك هذه سور لو بلان سوسيال تلقاه ديما هكا ايزولي منعزل شويه على المحيط نتاعو منعزل برشا على المحيط نتاعو. ما يتواصلش مش كيف ما صغار الكل كيف ما كايت هو ديما تلقاه يعيش هكا تخش عليه في الموند نتاعو. دونك هذه سور لو بلان سوسيال. سور لو بلان دو لا كومونيكاسيون جينيرالمون الكلهم عندهم مشكله جينيرالمون الكلهم يبداو عندهم مشكله كبيره في النطق. باغ كونتر المشكله هذه تنجم كيف هكا معناتها وقت اللي يوصل العمر هكا تارديف شويه تنجم تتنحى كمان مش تتنحى كومبليتمون يعني نقولوا تتصلح كيما تنجم لي يعني حاجه تختلف ما بين شخص اتان دوتيزم مش ما نقولش اوتيست ما بين شخص الاخر. دونك وحاجه اخرى اللي هي ياسر مهمه انه لي سيني اللي يراوهم لي مانيفيستاسيون سيمبتوماتولوجيك نتاع دو بيرسون عندهم لو ميم ديagnostic دوتيزم راهم ماهمش معناتها نو سون با فورسيمون كيف. دونك نجم بعض العلامات تظهر عند شخص عند الطفل نجم تلقى حتى علامه عند شخص اتان دوتيزم وعند شخص الاخر ترى علامات توتافي ديفيرون مختلفه تماما. دونك هذه حاجه اللي معناتها تخلي تعطينا سكون ابل بار ليتيروجينيتي انترانسيك يعني ما حاجتين مختلفين. فما برشا حاجات اخرين اللي يعطيو الاختلاف هذا كيف ما باغ اكزومبل les signes neurologiques اللي تنجم qui peuvent accompagner le spectre autistique هذايا كيف ما par exemple la déficience mentale نجمو نلقاو un sujet atteint d'autisme et en même temps une déficience mentale par exemple profonde ou légère donc tout dépend. وهذه يعني اسكو هي بروفوند اسكو هي خفيفه اسكو انواع ودغي هذه اللي يعطي معناتها يزيد يعطي اختلاف فوالا في التابلو بروتوتيبيك نتاع فما التوحد خلينا نفسروا الناس الحاد ولا العميق وفما الخفيف فوالا. وحاجه اخرى زاده بروبليماتيك ابيليبتيك نجم يكون حد عنده اون بروبليماتيك اوتيستيك et en même temps عنده une épilepsie. Donc, ou l'épilepsie, تعطينا زاده d'autres manifestations symptomatologiques. يعني ça dépend où il موجود le foyer épileptogène à niveau cérébral. Par exemple, إذا موجود في اللوب frontal, préfrontal par exemple. نحكيو على par exemple problématique au niveau de l'inhibition. ما ينجمش يكون inhibé. Au niveau de la planification, prise de décision, فهمت؟ كل شخص كيفاش. Voilà, في اللوب temporal تعطينا problématique amnésique. Donc هذه يعطينا علامات أخرى مختلفة وجديدة نجمو معناتها سكي في لا بار انتر دو بيرسون عندهم لا ميم بروبليماتيك اوتيستيك. هذايا مهم جدا. هذوما تقريبا أهم العلامات. نجيو نحكيو وقت اللي نفيق نفطن بصغيري عنده توحد ماذا بينا على بكري معناتها تتفطن باش يكون هكا باش هذا البريزون شارج من بعد تكون أسهل وهكا تكون وينجم على الأقل يندمج في الحياة الاجتماعية تكون أسهل برشا. وعلاش لا نلقاو صغيرات توا يقراو معناها مندمجين يقراو في المدارس ولا موجودين. به مع كنتي جايين نحكيو شوية على التشخيص. أول ما تتوجه مثلا الأم ولا البو كيف غيره عنده التوحد يمشي مختص في علم النفس هكا وشنو هو اهم كيفاه باش تعمل فما اختبار يصير باش تتاكد اللي صغير عنده توحد وشنو هو اهم الطرق معناها التشخيص؟ جينيرالمون ماهمش الصغار الكل يكونوا بيلون تابل. فما صغار اللي يبداو يجيو هكايا في
تاع اكسيتي يتحركوا برشا يضربوا يصيحوا دونك ما تنجمش تعمل له انت اختبارات نفسيه دونك هذه حاجه تختلف من صغير لصغير اخر. باغ كونطخ لا سامبل اوبسيرفاسيون كلينيك هي تنجم تخرجنا برشا حاجات معناتها سور لا سامبل اوبسيرفاسيون تشوفوا انت كيفاش يتصرف مع كي تغزل وتحاول بالعين معناها تنجم تفهم كل شيء. هذه بالنسبه لبعض الاشخاص اللي ريالمون معناتها ماهمش بيلونتابل. ما تنجمش انت باغ اكزومبل حد يكون اجيتي وتحطه قدامك وتقول له باش نعملوا اختبارات توا باغ اكزومبل باش نشوفوا تيل وتيل شوز فهمت. دونك فوالا لوبسيرفاسيون كلينيك تشوفوا كيفاش يتصرف تاخذ زاده معناتها دي دوني انامنستيك يجيو من لي بارون يقول لك زاده الصغير هذايا في الدار كيفاش يتصرف في العاده. نحكي لك على السلوك نتاعو في الدار السلوك في الدار وخارج الدار من هذايا تنجم تشخص الحاله بالضبط وتتاكد. العلاجات هوني كما نعرفوا ما برشا دراسات وبرشا مختصين يقول لك ما فماش علاج تام للتوحد، لكن فما حاجات تعاونونا شويه باش على الاقل صغير يتاقلم في الحياه الاجتماعيه يصير تاهيل نتاعو والادماج نتاعو. صغيرات مع يدخلوا حتى لرياض الاطفال ولا فما حتى مراكز للموافقه نتاع الصغيرات هذوما. شنو بالضبط؟ دونك لا بريز ان شارج هونية دونك كيف ما قلت تختلف برشا ça dépend انت شنو هي السيفيريتي نتاع البروبليماتيك اوتيستيك اللي عندك. دونك لا بريز ان شارج جينيرالمون زيدا تصير باغ هكا تكون فما ايكيب بلوري ديسيبلينير نحكيو باغ اكزومبل على بسيكولوج افيك ان اورثوفونيست افيك ان ارغوثيرابيوت. يعني كل ما تكون فما هكايا برشا عباد يكونوا ملمين بالحكايه هذه ويحاولوا انهم معناتها يعطيوا معناتها كل ما تصير فما انترفونسيون من بلوزيور بيرسون من بلوزيور سبيسياليست تدخلات من مختص في النطق وفما مختص في علم النفس الكلهم يكونوا مع بعضهم على الاقل الاطراف الكل باش يحاولوا يعاونوا الصغير هذا باش يتاهل ويصير ادماج. وما فماش دواء دونك كيف ما قلت انت قبل ما فماش حاجه معناتها دواء تعطيه للطفل باش يبرع يرتاح. دونك ما فماش حاجه كيكا. باغ كونط نجموا فما دي اسوسياسيون اللي نجموا نحط فما مراكز مندمجه دونك ينجموا نحطوا مراكز مختصه اللي هي بالصغيرات نجموا نحطوا الصغير نتاعنا غاديكا اي اون ميتون نحاولوا ديما نراقبوا معناتها خاطر يد واحده ما تصفقش. يعني سي فري كو غاديكا باش تلقى بريزون شارج تلقى انترفونسيون مهمه برشا وكل ما تكون تدخلات هي معناتها قبل يعني كيف يقولوها على بكري شويه مبكر. كل ما تبدا تدخلات هذه مبكره كل ما يكون خير. كل ما تكون زاده ويعاونوه برشا باش ينجم يندمج. اي بيان سور خاطر باش نحكيو على يعني حتى سور لو بلان بيداغوجيك نحكيو على سور لو بلان بسيكولوجيك. دونك باش يكون فما برشا سبيسياليست فهمت. يعني كل حد يفا سيبلي تيل شوز لكن فرد وقت زاده نجمو معناتها فما باغ اسي امبورطونت نتاع لي بارون. هوني حبيت نحكي على دور الاولياء زاده هوني عندهم دور كبير برشا. وقت الصغير نحاول اني ننقذوا على بكري كما كنت انت نزو فما المراكز هذوما فما مختصين في النطق فما مختصين في علم النفس على الاقل يعاونوا شويه من الجانب النفسي نتاع صغير نفسيه الصغير اللي يحاولوا اهلوه الاحاطه به. الاولياء في الدار هوني المعامله نتاعهم للصغير هذايا كيفاش لازم تكون الحاجه اللي هي مهمه. دونك انه ما يحاولوش انهم يتصرفوا كانه الطفل هذه عالة عليهم باغ اكزومبل خاطر ريالمون هو يحس لكن ما يعبرش. يعني كي ما يلقاش احاطه زاده في الدار كيف يلقاو باغ اكزومبل لي بارون يكونوا نعرفش انا يتصرفوا بطريقه كانه عبء كبير عليهم ثقيل عباره فوالا. دونك هذا زاده ياثر عليه كيف ما قلت ياثر لكن ما يعبرش وهذا زاده يعطل كمان هكا يعطل شويه معناتها لو بروجي باغ اكزومبل اللي باش يعملوا لو نوروبسيكولوج باغ اكزومبل معناتها لو بروجي دو ريميدياسيون كوغنيتيف باغ اكزومبل دونك يعطل برشا حاجات. يعني
شنو كيفاش لازم تكون المعامله باش نعتبروا معناها بين اخوته الاخرين، مثلا اخوته الاخرين ما عندهمش اضطراب التوحد، باش نتعامل معه هو بصفه حاله خاصه، مثلا ندللوا نتلهي به اكثر، نعطيه اكثر وقت، هذا هو، والا تكون معامله معناها كيما الاخرين باش تكون معامله خاصه من خاطر معناتها تحب ولا تكره ماهوش كيما الاخرين، اما معامله خاصه باش يعطيو برشا من وقتهم. صغير بالطبيعه باش يلاحظ هذا، باش يحس بالحاجه هذه. دونك جينيرالمون واحسن حاجه ممكن يعملوها انهم يراقبوا كمان اللي يصير في المراكز هذوما، شنو هما الانشطه اللي يعملوهم. دونك يحاولوا يعني يعملوا لا ميم شوز في الدار، فهمت؟ يعني باش نلقاو تدخل منا ومن غادي، باش خاطر فما غيالمون تلقى تحسن كبير وملحوظ ياسر، يعني ماهيش حاجه اللي انت تعمل فيها من بعد ماكش تلقى حتى شيء، باش تلقى تغير كبير في السلوك. فوالا دونك انا مهم ياسر انه يكون تدخلات من الجهات الكل، باش من العائله، من المختصين، من المراكز هذه اللي قاعده تقدم فيها الصغيرات، وخاصه دور العائله، خاصه انها كيف تراقب شنو الانشطه اللي يعملوهم المراكز هذوما، يعني تكون غيالمون موجوده، فهمت؟ وانت جيهان ديجا معني من جمعيه برامج أطفال التوحد، في الجمعية عندكم فما مختصين كما سيادتك مختصة في علم النفس، معاهم فما مرافقين زيدا للصغيرات هذوما اللي قاعدين تقوموا بالإحاطة اللازمة للصغيرات هذوما. شنو الأنشطة مثلا اللي قاعدين موجودين غادي مثلا في الجمعية ولا في المراكز للصغيرات اللي يحبوهم، واللي تشجع زيدا العائلة التونسية انهم بالدار ماذا بيهم صغيراتهم يعودوهم على الأنشطة هذيك؟ نقولوا احنا مثلا فما رياضة تحاولوا على الأقل، فما شنو رسم، شنو بالضبط؟ هذه بيان سور الحاجة، فما دي زيدوكاتريس اللي يكونوا سبيسياليزي، يعني مختصين يعرفوا كيفاش يتصرفوا مع الحالات هذوما. فما دي سيونس ديدوكاسيون اللي تكون سبيسياليزي زيدا بيان سور يعملوهم لي زيدوكاتريس. فما لا بار امبورطونت نتاع البسيكولوج، فما بسيكولوج كلينيسيان، فما نورو بسيكولوج، يعني فما فرق كبير ما بيناتهم. فما حتى اورتوفونيست، يعني كل حد كيف ما قلت انا يفاسيبلي دافونتاج حاجه معينه باش ينجم يخدم عليها، باش او فينال نلقاو ريزولتا واضح. دونك باش نلقاو اندماج، دونك باش يكون مندمج في المدرسه باغ اكزومبل، في البرا من ناحيه السلوك نتاعو كيف باش نلقاو تغير. وهذيك معناتها احنا معناتها سيسكونسيبل من البدايه، انه نحاولوا انه ديما نلقاو اي شونجمون، خاطر كيف نراو اي شونجمون ميم حتى صغير راه مؤشر به للتغير اللي باش يصير من بعد، يعني باش يكون غيالمون شونجمون سينيفيكاتيف، حاجه باش تكون غيالمون واضحه وظاهره. دونك هذيك شنو قاعدين نحاولوا نعملوا، انه حتى شونجمون صغير عنده قيمه لانه هذايا فوالا مؤشر واضح، يعني نتاع راهو فما ريزولتا باش نلقاوها من بعد عام رانا باش نلقاو حاجه. فهمت؟ بي يعطيك صحة جيهان على حضورك بحذينا، وحابين في النهاية مثلا بعض النصائح هكا للناس اللي عندهم صغيراتهم عندهم التوحد، شنو نجم نقولوا لهم؟ ما تخليوش صغاركم، كيف ما قلت كونوا ديما موجودين. ما نعرف اللي هي مشكله، ما تغيبوش برشا، خاصه يبداو الوالدين يخدموا. هي مشكله كبيره، وراهم صغار هذوما يحتاجوا رعايه اكثر، تدخلات اكثر بارابور على الصغار العاديين يعني. مهمين ياسر في معناتها لازم يعطيهم من وقتهم، مهم ياسر انهم يعطيهم من وقتهم وانهم يوسعوا بالهم ويفهموا علاش الصغير يتصرف بالطريقه هذيك، في هكا ديريكتومون ياخذوا كومبورتمون فما رياكسيون خايبه برشا، فهمت؟ خاطر واضح. يعطيك صحة هنا اللومي مختصة في علم النفس، شكرا لك على حضورك بحذينا. احنا مازلنا اليوم باش نتحدثوا في صباح تونسي على طيف التوحد، وانتم تنجموا تشاركوا معنا على 71 844 404 49 دقيقة على موجتنا. نمشيو مع الدكتور حكيم وبعد سمعكم اخر في فقرة سمعش.